اهلا وسهلا. قبل لا اشاهدون الفيديو انطلاق الفيديو اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس على مصدركم تجديد الاخبار العاجلة والمهمة. كل قرار وكل خبر يوصلكم اول باول، وهذا حسابي على الانستغرام تابعونا عليه. طبعا كما متعودين ننقل لكم اخر الاخبار. وزير الصحة نواصل باستمرار الدوام ليوم واحد بالاسبوع في جميع المدارس الحكومية والاهلية. يعني انه وزير الصحة يكرر بيان رسمي، يقول انه احنا لحد الان هو قرارنا واحد، هو الدوام يوم واحد بالاسبوع فقط، وما راح يتغير هذا القرار. كذلك قبل ساعات نشرنا لكم خبر هو تعطيل الدوام يوم السبت ويوم الأحد. هواي من الطلاب عدة تساؤلات، فوزارة التربية نشرت توضيح لهذا الشيء. الدوام الرسمي سيبدأ الاثنين المقبل في جميع المدارس والمؤسسات التربوية بعد تعطيل يخص أعياد رأس السنة الميلادية. يعني انه هو يوم السبت ويوم الأحد يشمل جميع المدارس وجميع المحافظات والكل، يعني عطلة رسمية في جميع أو في عموم العراق هو يوم السبت ويوم الأحد. كذلك انه الطلاب اللي يقولون مثلا احنا عندنا اذا عطوا مثلا يوم السبت هو مو عطله ويوم الاحد عطله، فاحنا اللي دوامنا يوم السبت او يوم الاحد راح نداوم اثنين او ثلاثة، لا ماكو هيك شيء، باعتبار انتم خلص اليوم مالتكم فتنتظرون الاسبوع اللي بعد، لان كل مرحلة ويومها. يعني هاي الطلاب اللي يسألون. كذلك موعد استئناف الدوام الرسمي في المدارس والمؤسسات التربوية لجميع محافظات البلاد بعد التعطيل الرسمي بمناسبة أعياد رأس السنة الميلادية. وذكر المكتب الإعلامي في الوزارة سيكون بدء الدوام الرسمي يوم الاثنين الموافق 4 من شهر كانون الثاني للعام 2021 وفقا بما جاء في بيان الأمانة العامة لمجلس الوزراء، وأن يومي السبت والأحد سيكون هناك تعطيل للدوام بمناسبة أعياد رأس السنة الميلادية. أخيرا لا تنسوا لايك للفيديو واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس على مصدركم جديد الأخبار العاجلة والمهمة من قناة أخبار التربية والتعليم أول بأول.